السلام عليكم، شلونك يا ابو عدي؟ شو اخبارك؟ هاي التينات اللي قلت لك عنهن امبارح، اللهم صل على سيدنا محمد، حمل بخوف ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. وعم بيطلع بعد. هاي التينة الثانية، في منه تين بتأخر، وفي منه تين بشيل بكير، يعني بعد شهر هذا بتحوش. اليوم التاريخ 2/6/2026 من أرض الحديقة عندي بألمانيا. هاي توتة شامية أبو عدي، هاي توتة شامية، وهاي توتة ثانية كمان، توتة بيضة هاي بس بتيجي أبو عدي، شايف؟ توتة بيضة. وهاي الجارنكات اللي قلت لك عنهن، اللهم صل على سيدنا محمد. هذا حملهن بس متحوش يعني أبو عدي، عرفت؟ اللهم صل يا أبو عدي، ما بعرف إذا مبينات. خلنا نسمعك صوت القرشة، آسفين يعني بس مضطرين نصور يا أبو عدي. شايف أبو عدي ما شاء الله على الحبة، وبعد عم تكبر الحبة. هسه بفرجيك الحمل الثاني. هاي كرزة، وهاي عنبة سورية، طلع ما شاء الله على العنقود. هذا بعد بكبر طبعا. وهاي شجرة جارين كمان، ما شاء الله بكبرها، يعني عمرها هاي 4 سنين تقريبا. هاي الجارين كمان. هاي كمان توتة، وهاي عنب، هذيك انجاصة، وهاي خوخة صفرة، وهاي التينة كمان. هاي التينة بناكل منها أول سنة تقريبا إن شاء الله شهر. وهاي مانجا، هاي مانجا، وهاي عوجة بس بعدها صغيرة أبو عدي، شايف العوجة بعدها صغيرة. وزارع رمان وكدنيا. أحلى جارنكا عندي بالحديقة هاي هي يا أبو عدي، هاي حبتها بتفحل على طول يعني. اللهم صل على سيدنا محمد. قلت لك بيجوا الأولاد أهلي هيك كله بحوش منهن. شوفوا هاي كيوي هون زارع. هاي الحديقة، شايف الكوسايات أبو عدي؟ بعدن صغار، بس قلت لك ما عنديش شمس أبو عدي، لهيك الكوسة ضارها الشجر. هاي كدنيا أبو عدي، وهاي رمان، هاي الرمانات مزهرات، بس بتوقع ما بيلحقوا بألمانيا الرمان لأنه الصيفية قصيرة. هلا بسوريا بتوقع شايل الرمان. ايه والله يا ابو عدي، هاي حديقتنا. هاي هي. قلت لك سكر الجارنكات على الحديقة، يعني ما عاد فاتت الشمس على الكوسة، يعني السنة الجاية بصير أنعلم من الدار. وهنا والتوتات. رجع نفرجيك التينات.